عيدكم كل عام وانتم بألف خير، ان شاء الله ينعادكم الصحة والهنا، تقبل الله منا ومنكم. صباح الخير عليكم، صحة عيدكم. اول حاجة الناس اللي يسكنوا في فلسطين، عيدكم مبارك والله يرحم الشهداء تاع غزة. حاجة زوجة، الله يرحم الناس اللي فقدناهم قبل رمضان، كيما فكري الله يرحمه، كيما زاكي، كيما بلاحه. عيدكم في الجنة ان شاء الله. اليوم هو نهار يفرحوا فيه المسلمين malgré اي حاجة. روحوا زوروا الاقارب تاعكم، اللي راك مدابز معاه روح سلم عليه. السلام عليكم خاوتنا، صحة عيدكم، تقبل الله منا ومنكم، كل عام وانتم بألف خير ان شاء الله. L'équipe، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل bien. صحة عيدكم، عز سليمات، تقبل الله منا ومنكم، غفر الله لنا ولكم. هكا سلمنا كاع، هكا فاهمين. هيا ومن بعد. السلام عليكم l'équipe، صباح الخير عليكم. C'est vidéo باش نقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا بصحة ولهنا ان شاء الله كاع كيما راكم. صحة عيد كل الأمة الإسلامية وين ما كنتوا. ما تنساوش يوم العيد، افرحوا، اضحكوا، essayez malgré tout، essayez malgré شو صغري، روحوا شوفوا الأقارب تاعكم، تسامحوا بيناتكم. صحة عيدكم مرة مجددة، وفلسطين مازالهم في قلبنا، وصحة عيد الشعب الفلسطيني، وصحة عيد كل الأمة العربية وين ما كانوا. السلام عليكم. الخير عليكم l'équipe، j'espère راكم bien، j'espère الامور راهي ماشية bien. عيدكم مبروك، كل عام وانتم بالف خير، كل عام وانتم bien. باش ندير القبلة tous les cas، joyeux anniversaire، صح. السلام عليكم خوتنا، شو راكم bien؟ انا الحمد لله. صح عيدكم يا سيدي، تقبل الله منا ومنكم. هذا ما كان تسنى فيه بدا تكنيكي، قلت لكم خاطيني la technique، خاطيني زوج كلمات ودور قدم الله أكبر. Hi hello، صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف ألف خير، ينعاد عليكم بالصحة والهنا، وكل عام وحنا متألقين وناجحين وبخير. هذا اليوم مميز بزاف عند المسلمين، ان شاء الله تجوزوه مع عائلتكم والناس اللي تحبكم. تحياتي. السلام عليكم، معكم نورهان زغيد، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة والهنا يا الشاب.